هاتي لا اله الا الله محمد رسول الله. وكنين دا الطرام. حتى لإمتى غادي نبقاو نشوفوا بحال هاد الشيء؟ هاد الصورة من دوار تمقيت اقليم مدينة ازيلال. هاد الدوار اللي حاصرو الثلج وصل السمك ديالو 1.5 متر. وسط هاد الدوار كيعيش واحد السيد، هاد السيد اللي فجأة جاه احتباس البول الحاد. هاد احتباس البول الحاد هو الانسان ملي كيحس براسو باغي يتبول ولكن ما تيقدرش، والانسان اللي عنده هاد الحالة كيحس براسو كيتقطع من الداخل، وهذه حالة طارئة كتطلب تدخل طبي سريع. فالناس ديال الدوار داروا واحد النداء استغاثة، ولكن حتى شي واحد ما لبى النداء ديالهم وحتى شي واحد ما جا عندهم، وهذا الشيء اللي غادي يخليهم يصيبوا واحد النقالة بدائية. فمن بعد غادي يهزوا فوق هذاك السيد وغادي يتمشوا به لمسافة 17 كيلومتر كأبعد نقطة. تخيل معايا هاد الناس غيهزوا هذاك السيد فوق نقالة وغيمشيو به فوق الثلج اللي السمك ديالو 1.5 متر لمسافة 17 كيلومتر. فصراحة نحيي هاد الناس على روح التضامن ديالهم. لا اله الا الله والناس سير شاتي لا اله الا الله نرجع قيمة ديمت لا اله الا الله محمد رسول الله. وغادي نصر ربي الملك دا يساور في الجبل ولا كل ولا غيتسوي قوديان والو. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم ان هذا المنكر لا اله الا الله ولا غيتسوي قوديان لا اله الا الله محمد رسول الله. ولا السلطان ولا اسماعيل كنا غير وين زعما زيد زعما زيد زيد زعما زيد زعما يدي جديد يدي جديد يدي جديد امي الله يدي جديد امي ابزت هذول كساشي ابزت هذول كسغلات في لا اله الا الله. ثاني مع عباد الله ثاني مريض يا عباد الله يمشي لا يوث في الغر. ها لا اله الا الله. ها كترد ما يتسينا زعما زيد زعما هذول الله ثاني مع عباد الله.